يا صباح الخير. المهم صباح الخير، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، بصحة ان شاء الله يا ربي. كلشي وهداك الصحة النفسية ديالك كلشي تمام. لقيتوني حتى فطرت عاد قدرت نهضر معكم. قولوا لي شكون من نوع الناس اللي ما كيقدرش انه يتكلم حتى يفطر، حتى دوز واحد المدة بعد ما انه يفيق. هذه انا. المهم دابا نخرج نتسخر، نجيب داكشي اللي خاصني ونرجعو نكملو ال vlog ديالنا. واش داني وعلاش مشيت سيري ورا، واش داني ندير انا يا واش داني وعلاش مشيت. سيداتي وسادتي، مرحبا بكم في عالم سندريلا. زينك حير عقلي سهرني ليالي. ايوا سيداتي وسادتي، لقيتوني يلا ساليت دابا، بدنا الاعمال الشاقة. المهم بغيت غير نشارك معكم اخر مشترياتي او حوايج جاوني. كنديرو قانون الجذب، شي حوايج جاوني. المهم هذا شحال cute، هذا وهذا وهذا ديال الحجبان، كيخلي الحجبان يعني fixés. انا جربته، اللي مازال ما جربته اصلا، يلا خديته. وهذا واعر، عرفتي اللون ديالو زوين بحال هكا. هاي بو، هاي ارنم عندك. وفيه هذا فاش كت مثلا كدير lip combo كي عندك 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 عندك. سامحوني انكم طحتوا. المهم هذا فيه اللي باش تدمج، عجبني اصلا باين زوين، اللون ديالو زوين. I like it. صافي وقع هذا الماء. عرفتي علاش انا من النوع يعني كنبغي نشرب الماء، ومثلا في الليل كان يجيني عطش ولا شي حاجة بحال هكا، ما كنقدرش انني نوض نمشي نجيب الماء الى اخره الا ما كانش حدايا، بعدين تبقى حدايا نشرب فيه. صافي غير هادشي. ودابا كنفكر انني باغا ندير ماسك وناخد دوش نعتني بشوية بنفسنا، حيت دابا كنت خارجه برا حرقتني الشمس ديال بصح، واحد الحرارة كاينه مستحيلة. المهم دابا نمشيو نوجدو ماسك الى اخره. ماسك زوين كيعجبني هذا الماسك، كنبغي نديرو وصافي صافي. المهم كيعجبني ندير هذا الماسك صافي، وندوشو ناخدو استرخاء الى اخره ونكملو نهارنا ان شاء الله يا ربي. المهم اول حاجة قبل ما ندير الماسك غادي نغسل وجهي، وغادي نغسل وجهي بالسدر. غادي تاخذ معلقه صغيرة ياك وديري فيها شوية الماء، حيت ولي كيولي على شكل الصابون. انا مجرباه، ناخذ غير شوية، تاخذ شوية الماء. صافي، تبقى تفركي فيه بحال هكا، كيولي على شكل صابون. نزيد شوية الماء، كيولي على شكل صابون، ها بحال هكا. شتي باش كديري بحال هكا، صافي كتطبقي على وجهك، تغسلي وكديري، بقاي ديري حركات دائريه بحال بغا تغسلي وجهك يا اما بحال بغا تغسلي وجهك في غسول ديال الوجه بحال هكاك. انا جربته فاش اول مرة جربته، قلت خليني نجربو نجرب. عرفتي فاش اول مرة نجربو ولات البشرة ديالي كنحس بها رطبه ونقيه نقية نقية نقية، وعارفين فوائد بزاف ديال السدر الى اخره. المهم غادي نبقى نغسل، ندير بحال هكا ونغسلو بعدا ندير الماسك. وانا دابا يعني بعد ما غسلت وجهي كيعطي واحد كتحس البشرة ديالك رطبه. المهم انا كنصح انكم تولي تغسلوا به بلاصة تغسلوا بالصابون الى اخره، حيت زوين بزاف. الماسك عبارة عن صفار بيضة وقطعه فرماجه ومعلقة كبيرة ديال قهوة سريعة الذوبان، نخلطوهم كاملين صافي ونديروهم على بشره نظيفة. نكمل تخلط ديال هذا الماسك. هذا كيعجبني هاد الماسك فاش كنحس بالبشره ديالي تعبان وعيان وفيها يعني البشرة ديالي مسخه الى اخره، كنبغي نديرو. فاش ديريه وتخليه تخليه ينشف لك في وجهك، خليه مزيان ينشف لك في وجهك صافي. غادي ديري حركات دائريه الى اخره صافي، وتغسلي وجهك. بعد الترطيب موراها ديري الترطيب الى اخره. راه ماسك واعر واعر بمعنى الكلمة، واعر كيخلي هذاك الجلد الميت واللي في البشرة ديالك وديك السموريه اللي فيك و les taches الى اخره كيبداو يتحيدوا شوية بشوية، خصوصا اللي داومتيه. انا صراحة من اول استعمال كيتكتب لي النتيجة. المهم ها هو دابا نخليه ينشف. 그리고 진지하게 할 말도 있고. 야? 그건 식사 다 마친 후에 따로 말씀해드리죠. 아직 하이라이트가 남았으니 잠시만 기다려주세요. 아, 뭔데요? شو كنحس دابا البشرة ديالي رطبه، كنحس انا ارتاحيت دابا. باقي النهار ديالنا كاع مسالة، ماشي لازم ندير المونتاج، لازم ندير بزاف الحوايج تابعيني، ولكن في عرفتي عيد دابا باغا ناخذ واحد القسط من الراحة، نرتاح نتفرج في المسلسل ديالي. اصلا كنت كنتفرج فيه ونكصور كنتفرج فيه. I like this one. اكيد مسلسل كوري صراحة مفرجه فيه، ولكن بغيت نعاودو، ال mood ديالي قال لي عاودي صافي. وبما انا كنتفرج هادي شي حوايج خاصني نطورهم، راهم كتشوفوهم ها هما. اجي هادي شي حوايج خاصني نطويهم باش ما نخليهم، ناجلهم نبقى نشوفهم كل نهار. اصلا فاش كنشوف الحوايج يعني متراكمين شي فوق شي، النفسية ديالي كتدمر. واخا انا راه كنكره شي حاجة الطبيان، ولكن ولات عندي واحد القاعدة ان غير تصبين يتصبنوا الحوايج وينشو، خاصهم يطووا في ديك الساعة، ينشو الى اخره، وفاش يطواو يرجعوا لبلاصتهم، حيت الا خليتهم غادي نبقى نهار اه نهار ايه نهار لا، هذا ما كان. المهم نطوي دابا الحوايج بعد نشوف شنو ارتاح، من بعد نطوي الحوايج وارتاح واحد شوية ونشوف شنو غادي ندير باش نكمل. A few moments later. وطبعا احسن فقرة عندي في اليوم هي انني نصوب قهوة. صراحة ما بقيتش كنشربها بزاف، يعني يوميا مرة مرة، وبقى كنشاقو لها نصاوب iced coffee. ممكن كدير قهوة سريعة الذوبان، معلقة كبيرة ومعلقة كبيرة ديال السكر والماء، شوية الماء، صافي كتبقى دير كتطلع الرغوة. هادي ما كانتش عندك الماكينة باش تطلع الرغوة، اما كانت عندك ديرها. اما هذه طريقة سريعة. شوفوا هالجمال مالو مثال. بصحة والراحة. فاش كنصاوب القهوة كأنني صنعت، مهم أصنع السعادة بالقهوة. المهم نمشي نشرب قهوتي. طيب خليني أقولها لك بدون لف ودوران، ترى اللي تعيشينه مو حياة، هذا جلد ذات مستمر. ليش أنت آخر اهتماماتك؟ ليش الناس كلهم أولى منك بالسعادة وأنت آخر واحدة تفكرين فيها؟ لو استمريتي كذا ما حد بيلتفت لك، والله ما حد بيقول مسكينة خلوني أوقف معها، بالعكس بيزيدون طينك بلة، بيقولون عادي ترى متعودة. أنت مو مكب نفايات لمشاعر غيرك ولا سلة مهملات للخذلان، أنت إنسانة تستاهلين تعيشين زي ما تبغين، تستاهلين تحلمين وتحققين، مو بس تتفرجين على حياتك وهي تتبخر قدامك. خلاص يكفي مجاملات، يكفي تنازلات، يكفي تصبرين على ناس ما فيهم خير. اسمعيني عدل، الدنيا هذه ما ترحمك لو ما رحمتي نفسك. خليك قوية، مو قوية بمعنى ما تحسين، لا، قوية بمعنى أنك تعرفين متى توقفين، متى تقولين خلاص، متى تتركين الشيء اللي يعور قلبك بدون ما تلتفتين وراه. احترمي نفسك وقدري نفسك، ولا تسمحين لأحد، أقسم بالله لأي أحد، إنه يحسسك إنك أقل أو إنك مو كفاية. لو ما قدروا وجودك احرقي غيابك في وجوههم وخليهم يعرفون قيمتك متأخر، بس وقتها لا تعطينهم فرصة يرجعون. طب.